صحيتو، صح فطوركم المتقشفين المتكركرين المحرومين الزواوله الفقراء، صح فطوركم. بحليت ورحب بكم في السطاح. كما قلت لكم بعد هذا الحلقة يبقاو 3 ايام وكل واحد يروح لدارهم ونتهنوا من هذا السياسيين الفاشلين. بدون اطاله، اليوم راح يكون معنا مخ مفكر عبقري عظيم من عبالقة الجزائر، من مخاخ الجزائر، رئيس تاع l'UGTA الخالد فيها، رئيس تاع العمال تاع الجزائر اللي ما حبش يخرج من بلاصتو. normalement يدافع على العمال، بصح هو يدافع على حساب الشكاره. معنا بدون اطاله سيدي السعيد رئيس l'UGTA. صحيت الشيخ. ما تعرفش تقرا انت يا عبد المجيد؟ سيدي السعيد وخالد ونبقى، واللي ما عجبوش الحال يروح، واللي ما عجبوش الحال يجي يهضر معايا، ماشي تجيبوا هنايا تبهلوا في l'émission. بهدلوا الوزراء انتوما بغوله كيما انتوما تبهلوا الوزراء. اه شيخ، احترم نفسك، احترم نفسك. هذا يضربك. امشي امشي امشي. انا نقول لك. احترم نفسك يا شيخ، سمعت راك تهضر مع انسان مثقف، احترم نفسك مثقف. وعرف واش تهضر، راك الناس راهي تشوف فينا en famille. ابو راس، انا ما جيتش l'émission هذه تاعكم تاع تمسخر باش نهضر معاكم، ولا جيت باش نبشر لهم الكرام، نقول لهم بلي انا درنا l'UGTA réunion مع la NASA هذوك تاع الهلال la planète Mars، وفهمناهم، امرناهم باش يخرجوا بالحد هلال شوال، فهمت؟ بالحد يخرج هكذا لهم 4 ايام يريحوا، فهمت؟ 4 ايام وما ما يحبوش يخدموا، العمال يريحوا على راحتهم، voilà. اسمع يا شيخ، بالك هذا راه الهلال يجيبوا لك. نعم. فهمت؟ هذا تاع هذا هو يخدم على ناسا، هذا رجل مبارك، هذا راه شوف غير الهضرة المسقمه السكر يخرج من فمه. ويا سيدي سعيد عمر الاحرار وتربح شكاره نادي ليزر. اسكت اسكت اسكت، ما تحشمش يا الشيات، انت ماشي كنت مع لويزا حنون انت يا ها؟ وين تاع لماذا نحن فقراء؟ لماذا؟ ايه، طبق الكدي حتى انت، طبق الكدي حتى. أنا والله غير التاوي الشيخ، بس الدور اعطيك من لويزا واعطيك من هذا، هذو يترفوا يديروا الدراهم، انت تبقى فقير، تبقى تخلص مليون و400. انت واش دخل؟ اما ما حنايا في الهضرة تاع نترفوا ولا ما نترفوش، انت دخلت راحت بيناتنا، سكت علينا ولا ما؟ ما تقلقش يا شيخ، تا راح فيها سيدي سعيد. على بالك اما ال4 ايام يريحوا العمال الشيخ، زعما انجاز، زعما درت حاجة كبيرة، هذه حقهم، هذه حقهم. انت normalement تخدم مع حداد، ما تخدمش مع العمال. bien sûr نخدم مع حداد، حداد le FCE، ال patronat كاع c'est tous mes amis. و d'ailleurs انا ال 1er mai نجوزو مع العمال نشرب بلاتاي، كنت مع حداد، كنت مع des membres du gouvernement، كنا تقاوينا شربنا، on était très bien. انا نبقى مع هذو. اسمع، انت ال 1er mai تجوزوا مع صحاب دراهم، ما تجوزوش مع العمال. نعم. عيد يا بابا مزيان، بقى quelques jours ونتهناو منكم. على بالك الشيخ بلي اتحاد العمال في المغرب خرجوا في الطريق وداروا مسيره دفاعا عن حقوق العمال. المغرب، انت جبد لي المغرب، انت جبد لي المغرب، t'es un traître، انت كلب de la nation. انت الاول اللي جا هذ l'émission اللي بعثني نجي عندكم. هذا راه ما تقلقوش، هذا راه رجل مبارك، هذا مبارك هذا. يا سيدي سعيد عمر الاحرار وترباح شكاره ونادي ليزر. اسكت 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 يا الشيت هذا شيخ، قادر روحك، الناس تشوف فينا en famille. شيخ، النقابة من المفروض تكون مستقلة، والعمال عندهم توجهات سياسية مختلفه، كاين ال FFS، ال RCD، كاين الموالاه، كاين المعارضه، كل واحد كاين اللي جابد روحه. انت كيفاش تروح تساند باسمهم كامل هاد الناس؟ انت زعما واش دخلك في العمال؟ انت العمال يعرفوا ال FFS ولا يعرفوا ال socialisme كيما هذا. انت تعرف ال socialisme؟ انت تعرف كارل ماركس انت؟ ما ماركس ماكسي شو ماكسي ما شيكولا ماكسي، كاين ماكسي، كاين هذاك اللي فيها الصيد. العمال انا نحكم فيهم، انا نحكم في كاع العمال تاع الجزائر، ولكن نقول لهم بوطيو على هذا يبوطيو كاع عليه، فهمت؟ واحد ما يدخل راه في العمال، انا العمال، انا العمال. لا لا الشيخ، لا لا الشيخ، مانيش معاك، لانه النقابة تبع المجتمع المدني يا الشيخ، normalement تكون سلطة مضادة. يما شوف، باش نفهمك اصاحبي، انا je suis avec le pouvoir باش نربح les intérêts تاع العمال و les intérêts تاعي، فهمت؟ باش نمشي الحالة تمشي الحاله، فهمتني؟ باش les intérêts تاوعك، oui. سكر سكر فمك هذاك، هذاك فيه سكر هذاك الفم. est-ce que تلكاد؟ كان يستكبروا بك ويستقربوا بك انت واعر، انت واعر. اسكت يا الشيات اسكت. على كل حال هذا ما هو الا موديل، لانه كان بزاف عمال ماشي من الخرطي في l'UGTA، كان عمال متحرين يعني احرار جاب رواحهم، كان حتى نقابات واحدة اخرى اللي انت حبيت تفشلهم ولكن ما فشلوش يا الشيخ. انا كاين عمال داخل l'UGTA يديروا لي l'opposition ليا، نقول لهم لا ذوك العمال كاع كيما راكم، وهذوك الاخرين ثاني نقابات، كاين نقابات ثاني خرجوا لنا سماو ازموات كاع، نقول لهم كاع كيما راهو، voilà هذيك هي. تخبرك يا حبيبي. سيدي سعد كاع فيه يضل يقول كلام الفاحش. oui عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا ça va chef، ça va، لا الحمد لله الحمد لله، رانا مع قيام الليل، رانا شوية قلب اللوز، رانا لا كيما تحب نديرو la réunion، وقت ما تحب نجي، je suis disponible، je suis disponible، ما شاء الله. السلام عليكم. ملا صحيح. من فوق هذو بين عيطوا لك من فوق، من فوق تهضر معاهم هكذا الشيخ بأدب واحترام، والزواولة تسبهم. انت شوف يا صاحبي بالك ما تسخونش ما تسخونش، ما تبداش تهبل انت يا بابا. شيخ مازلت انا. انت شوف ما انت كاع كيما راهم، فهمتني؟ اي صح. اي امشي طير عليا، امشي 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 سيدي، تلعب عليا انا مهبول انا، امشي روح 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 تلعب روبال انا في السطح، امشي روح. درك امشي امشي، قالوا درك حشم على روحك. انا كون يقيسني والله كش ما يهضر معايا نكت له انايا. انا ما نسكتلوش، انا هكذا زايد عندي الكرامة. c'est vrai دندن، فهمتوا دوك علاش ما نعودش. سيدي سعيد. سيدي سعيد عمر الحرر ودرباح شكاره وناديني زر.